السلام عليكم اخوان. بعد ما شفنا الفيديو اللي فات les bas axes de maths deuxième bac 2027، بعد ما شفنا l'équation deuxième degré ودرنا les applications ودرنا exemple ودرنا واحد خدمنا واحد exercice وشفنا القاعده، les règles وكذا، كيفاش تيخدم داكشي، قواعد كاملين شفناهم d'équations deuxième degré اللي هي حاجة مهمة في الباك. وراني ناكد لك بانك تدير غلط كبير ما بديتيش تراجع هاد les bases de maths اللي كان عندك باك 2027. خاص ضروري يكون عندك هاد les bases باش تطلع الباك، باش تبدا مرتاح، تبدا programme مع استاذ مرتاح. ويلا باش نبداو ان شاء الله. اليوم غنديرو l'ensemble de définition. هادي ال troisième partie في les bases de deuxième maths. كنا في ال partie الاولى شفنا l'équation deuxième degré، ال partie الثانية شفنا tableau de signe، واليوم شفنا l'ensemble définition. اليوم غنشوفو l'ensemble définition D f اللي غنطبقو النيت فيه، داخل فيه حتى هو équation deuxième degré و tableau de signe حتى هو، باش نحدو هادشي كامل في اطار باش نحدو ال domaine définition. Alors نبداو. عندنا l'ensemble définition، عندنا واحد l'exemple باش ندخلو في الموضوع ديال l'ensemble définition. عندنا واحد l'exemple، ناخدو واحد ال fonction f x تساوي x زائد واحد على جذر x. الا قالوا لنا نحسبو f، مثلا بغينا نحسبو هنا f واحد تتساوي واحد زائد واحد على جذر واحد تساوي جوج، يعني كلشي مزيان. نقول نحسبو zéro، f zéro تتساوي يعني واحد داخله في ال domaine définition ديال f، داخله في ال domaine définition ديال f. نقول نحسب zéro، zéro زائد واحد تنجي نعوضو على جذر zéro. تعرفو zéro مكاينش في المقام، ما عمر zéro تكون في المقام. في الرياضيات كاع مكاينش zéro في المقام، interdit تكون zéro في المقام. Donc zéro مداخلاش في ال domaine définition ديال هاد f هادي. يعني دابا علاش نقراو ال domaine définition؟ باش نعرفوا الاعداد اللي داخلين في داك ال fonction اللي عندنا والاعداد اللي ما داخلينش فيها. مثلا عرفتي عندنا f x تساوي واحد على x، مثلا نحسبو f واحد، f واحد تساوي واحد على واحد، يعني واحد داخله في domaine définition ديال f. حسبنا zéro، يعني واحد على zéro interdit، interdit، يعني zéro ما دخلهاش في ال domaine définition ديال سميتو ديال f. حسبنا ناقص واحد، واحد على ناقص واحد، يعني ناقص واحد داخله في ال domaine définition ديال f. يعني الغاية ديال ال domaine définition هو نعرفو الاعداد اللي داخلين في ديك ال fonction، اللي ينتميو لديك ال fonction، الاعداد اللي ما حقناش نحسبوهم تما ولا ما كاينينش في ديك ال fonction. وهذا الشيء تيساعدنا باش نرسمو سميتو، نرسمو la courbe ديال la fonction وكذا. المهم مازال ان شاء الله نشوف فين نستعملو هاد ال domaine définition وعلاش غنحتاجوه بالضبط. Alors دابا نبداو ان شاء الله في les سميتو les domaine définition، نبداو في les règles. Alors دابا نبداو في ال résumé ديال ال domaine définition. ال domaine définition، باش نحسبو ال domaine définition عندنا ثلاثة انواع ديال les fonctions. هادشي اللي شفنا حنا في première bac، في ال sixième كنقولو حنا ال sixième. اما في الباك مازال غنشوف بزاف د الانواع، مازال غنشوف exponentielle، logarithme، المهم نشوف بزاف ديال les fonctions. ما عندكم ديروا بزاف تقراوهم وتعرفوهم. دابا شدو نتوما هاد les bases اللي كنتو déjà قريتوهم. عندنا ثلاث انواع ديال les fonctions كنا déjà قرينا. عندنا ال polynôme rationnel، irrationnel. ال polynôme تكون fonction عادية ما فيها لا جذر لا كسر. ال rationnel تكون فيها الكسر، تكون فيها اعداد الكسريه. وال irrationnel تكون فيها الجذر. يعني اليوم غنشوفو كيفاش نحددو كل domaine définition ديال كل fonction. اول وحده عندنا fonction polynomiale، ايا polynôme، fonction polynomiale ولا fonction polynôme. عندنا ناخدو واحد l'exemple باش نعرفو كيفاش. عندنا exemple f x تساوي جوج x carré زائد x زائد ربعة. اي عطاونا شي fonction بحال هكا فيها لا كسر لا جذر، غنقول لذاك الاستاذ اللي عطانا التمرين، نقول on a، باش نبينو، on a f une fonction polynôme ولا une fonction polynomiale، يعني ما فيها لا كسر لا جذر، polynôme ما فيها لا كسر لا جذر. Alors D f تساوي R، يعني définie في l'ensemble R من moins l'infini حتى plus l'infini، الاعداد كامل داخلين. اي عدد عوضونا يعطيك، ما كاينش ما يعطيكش شي entier ما معرفش في ال maths ولا شي حاجه. المهم هذه هي ال fonction polynomiale، اسهل وحده. صافي تبان لك fonction polynomiale فيها كسر لا جذر، يعني داخل فيها، داخل يعني ال domaine définition l'ensemble R كامل moins l'infini حتى plus l'infini، داخل فيها الاعداد كاملين. تاخذ بغيتي ناقص واحد، ناقص 100، ناقص مليون، zéro، 0.25، اللي بغيتي كلشي غتلقى ليه. تخرج لك هنا terme عادي، ماشي من interdit في ال maths. ودابا تاني ندوزو للنوع الثاني اللي هو rationnel. Rationnel، باش ناخدو واحد l'exemple باش نعرفو كيفاش نحددو ال domaine définition ديالها. عندنا exemple، عندنا f x تساوي x زائد واحد قسمة على x زائد trois. باش نحدو ال domaine définition نحطو هاد ال terme بحال هكا، D f تساوي، نحلو سميتو القوس، x تنتمي ل R. باش نحدو ال domaine باش نشوفو الاعداد اللي داخلين في هاد ال fonction هادي، ال domaine définition ديالها خص تكون هاد x زائد 3 تعاكس zéro. حنا عارفين في ال maths، في ال logique ديال ال maths، ديما المقام تيعاكس zéro، ما عمر المقام يكون فيه zéro. يعني ما يمكنش شي حاجة نقسمو على zéro. مثلا نشد 4 د البلاصة نقسمهم على zéro، ما كايناش، راه illogique، ما تدخلكش العقل. علاش؟ كيفاش تقسمهم على zéro؟ ما تقسم على والو، يعني ما كايناش تقسمهم. انا zéro ما كايناش في المقام، ما ديرها في ال maths معروف، ما كايناش zéro في المقام. شي واحد يخرج ديك zéro في المقام، في راسك تدير شي حاجة ماشي هادي. D f تساوي x تنتمي ل R، x زائد 3 تعاكس zéro. هاد ال terme هادي خصك تكتبو بحال هكا، هادي دايما تتعاود في ال domaine définition بحال هكا. هاد ال terme ديما تيبقى constant. تكون عندك fonction كيما بغيتي، rationnelle، irrationnelle، المهم مازال تشوف fonctions اخرين، غادي تبقى بحال هكا: D f تساوي x تنتمي ل R slash x زائد 3 تعاكس zéro. يعني نحققو هاد الشرط اللي غي باش نخرجو ال domaine définition. الشرط اللي خص يكون عندنا هنا هاد x زائد 3 تعاكس zéro، ما خصهاش تساوي zéro. الا سوات zéro ما impossible. يعني دابا غنمشيو غنحسبو هادي وغنخرجو ال domaine définition. D f تساوي x تنتمي ل R، x تعاكس ناقص 3. يعني باش يخرج لنا هادشي يعاكس zéro، ما تكونش هاد x تساوي ناقص 3، حيت الا ساوت x ناقص 3 تساوي ناقص 3 زائد 3 zéro. ودابا حنا عندنا ال domaine définition، عندنا moins l'infini تا plus l'infini. غنمشيو moins l'infini تا ناقص 3 ونقزو هاديك ناقص 3، وغنمشيو عاوتاني من ناقص 3، ما تكونش هي من ناقص 3.0001 حتى plus l'infini. عاوتاني عندنا D f تساوي ناقص moins l'infini تا ناقص 3، ناقص 3 خارجة. اتحاد، union، هاد union déjà قريتو. اتحاد، كاين اتحاد بحال هكا، كاين تقاطع. بالنسبة شي واحد ما كانش يعرفهم شي حاجه، غيكومونطي ليا ان شاء الله، غندير عليه فيديو نشرحهم ليه، ندير شي فيديو صغير ونشرحهم ليه. المهم اتحاد يعني هذا اتحد مع هذا، يعني moins l'infini ناقص 3 خارجه، اتحاد ناقص 3 هي خارجه plus l'infini. هذا هو ال domaine définition خرجنا. وعندنا عاوتاني النوع الثالث اللي هو irrationnel، اللي تيكون فيها الجذر. وحنا اش نعرفو على الجذر؟ ملي كنا قرينا في الاعدادي، اش نعرفو على الجذر؟ دائما داكشي اللي يكون وصل للجذر تيكون اكبر من ال zéro. داكشي تيكون كيما بغا يكون، داكشي اللي تيكون وصل للجذر خص يكون اكبر او تساوي zéro، ما يكونش اصغر من ال zéro. ميمكنش تكون عندنا جذر ناقص واحد. دابا مازال ما عرفتش عندنا دي في ال maths ولا ناقص شي حاجه. المهم ناقص شي اعداد السلبية ولا ما كيفاش نقولوا لهم، ميمكنش تكون عندنا داخل الجذر. راه terme مازال ما عرفش ال maths، ما دابا قالوا impossible. اللي كان يتعرف مستقبلا شي حاجه. المهم مازال تعرفوا في الباك، نديرو واحد ال plan، اللي كانت عندنا ناقص الجذر غتكون possible، نديرو واحد ال plan. دابا حنا في ال sixième، دابا حنا مازال تنقراو على الاسئلة ديال ال sixième، باش تكون عندنا ناقص الجذر impossible. Exemple، ناخدو واحد exemple باش نشوفو كيفاش نخدمو هاد ال fonction، ال domaine définition ديال fonction irrationnelle. Exemple: f x تساوي جذر x زائد واحد. عندنا D f تساوي x تنتمي، غادي ديما خصهم نكتبو بحال هكا، slash x زائد واحد، شنو خصها تكون؟ الشرط باش نحسبو ال domaine définition اكبر تساوي ال zéro، يعني ما خصهاش تكون صغيرة من ال zéro. D f تساوي x تنتمي R، نحسبو une équation عادي، وما عارفين كيفاش تحسبو une équation، بحال l'équation، يعني x زائد واحد اكبر يساوي من ال zéro، يعني x تكون اكبر من ناقص واحد، صافي. الا كانت x تساوي، ما خصهاش x تكون صغر من، الا كانت مثلا x سميتو x تساوي ناقص جوج، غتخرج لنا هادي اصغر من ال zéro، يعني خص تكون اكبر من ناقص واحد. يعني x غناخدوها من ناقص واحد وحنا طالعين، يعني عندنا هنا moins l'infini plus l'infini المجال، عندنا zéro، ناقص واحد، غناخدو من ناقص واحد وحنا طالعين. الا هبطنا من هنا غي ميبقاش عندنا هاد الشرط، غيولي لنا شي حاجه، شي عدد سالب وسط الجذر و impossible. هنا ما هادي في ال maths عندنا impossible. Donc عندنا x اكبر من ناقص واحد، domaine définition تساوي ناقص واحد داخل على ال zéro، ممكن يكون وسط الجذر. Domaine définition تساوي ناقص واحد plus l'infini. دابا غندوزو نشوفو واحد بعض الحالات. في بعض الحالات تكون مثلا مشاركين لينا، تيكونوا شاركين لينا fonction rationnelle ب rationnelle، fonction irrationnelle polynomiale، ولا fonction rationnelle polynôme. المهم تيكونوا مشاركين لينا، بغيت يتلفكم الاستاذ. دابا نتوما اللي كنتو شايفين غا تتعرفوا ال domaine définition ديال fonction irrationnelle كيفاش تحسبوا بوحدها، و rationnelle بوحدها، و polynôme بوحدها. في هذه الحالة تيشاركوهم لكم كاملين باش يدوخكم، يعني خصكم تزيدوا تحسبوا شويه. وهنا ان شاء الله غنعرفوا كيفاش نستعملوا équation deuxième degré في ال domaine définition. علاش قلت لكم équation deuxième degré مهمه؟ غتبعكم في الباك كامل، يعني الباك كامل t'étudier ال domaine définition. ال domaine définition تطلبوا في الوطني، في كلشي، في امتحانات كامل تدوز في الباك. اول fonction، اول سؤال تيكون في la fonction ولا في problème ولا كيف بغيتو يسمى، تيقول لك déterminer ال domaine définition. قليل فين تعطيش داكشي، قليل فين تعطيك ال domaine définition واش. يعني دابا هنا غنعرفوا كيفاش نحسبوا ال domaine définition ب l'équation deuxième degré و tableau de signe، tableau de signe نطبقوه هنا. Alors باش ن étudier هاد بعض الحالات هادي، خصنا نخدمو واحد exemple ولا واحد exercice صغير فيه شي خمسة ديال les fonctions هنايا وغن étudier ال domaine définition. Trouver l'ensemble de définition des fonctions suivantes. عندنا a f x تساوي جذر x زائد جوج قسمة على x ناقص ثلاثة. غنجيو نحطو حنا نديرو، المهم حاولوا ديروا شي مجهود معاهم. يقدر شي وحدين يكونوا عارفين هادشي، شي وحدين ما يكونوش عارفين. المهم ديروا شي مجهود، ديروا مجهود، عاد يجيو شوفوا التصحيح، ومن بعد عاوتاني عاودوا تخدموهم وقلبوها تمارين اخرين بحالهم خدموهم باش تلقوا يديكم، باش يوليو يجيكم هادشي basique عادي صافي حامض، بقى يجيكم حامض. يعني تحط لك توصل نتا ال bac، ال domaine définition تطير عليه في 2 دقائق، ما تفوتش فيه 2 دقائق. الا كان domaine définition معقد بحال هكا ولا بحال هكا، وماشي domaine définition بحال هكا، ما تفوتش فيه 2 دقائق. يعني ما خصك تضيع وقت في domaine définition، راه كاينين بلاط اخرين صعاب فين يبان ال domaine définition. Alors دابا غنبداو f x، نحطو f x تساوي جذر x زائد جوج على x ناقص ثلاثة. Déf تساوي x تنتمي ل R slash x زائد جوج، شنو خصها تكون؟ تكون اكبر تساوي zéro et و الشرط الثاني عاوتاني x ناقص ثلاثة تكون عكس zéro. شنو حنا عرفنا قبيلة في ال fonction racine؟ خص يكون داكشي وسط الجذر يكون اكبر او تساوي ال zéro، ما خصش يكون اصغر من ال zéro. وعندنا عاوتاني في المقام شنو؟ في ال fonction racine شنو عرفنا في المقام؟ المقام ما خصوش يكون تساوي zéro، المقام ديما تيعكس zéro. Alors دابا نجيو نحلو عادي هاد l'inéquation وهاد، المهم بحال équation تقريبا، تنحلو هي بحال équation. Déf تتساوي x تنتمي ل R slash x اكبر من ناقص جوج، اكبر تساوي ناقص جوج، رجعنا هاد جوج هنا ترجع بالناقص، et x تعاكس ثلاثة. خدمنا équation عادي من درجة أولى. عندي باش نقول هنا، قلت x تكون أكبر أو تساوي ناقص جوج، x تعاكس ثلاثة. يعني x عندنا هنا تكون أكبر من ناقص جوج، يعني عندنا هنا من ناقص جوج ال domaine définition. دابا عندنا، الى شوفوا، ما تشوفوش دابا هادي، شوفوا غادي x اكبر او تساوي ناقص جوج، يعني شنو يعني؟ يعني عندنا ال domaine définition من ناقص جوج حتى plus l'infini. سير الشرط الثاني عاوتاني x تعاكس ثلاثة، x تعاكس ثلاثة، يعني ثلاثة من ناقص جوج حتى plus l'infini. ديك ثلاثة اللي كاينة داخلة ما داخلاش، يعني ثلاثة خصنا نضربو عليها سالمنا. Donc غنمشيو دابا عادي، عندنا اكبر تساوي يعني ناقص جوج داخلة، déf تساوي ناقص جوج حتى ثلاثة، ثلاثة خارجة، قلت لكم ما خصهاش تكون ثلاثة خارجة من domaine définition، حيت دخلنا ثلاثة، دخلنا من ناقص جوج حتى plus l'infini، ثلاثة ناقص ثلاثة تساوي zéro، هادي impossible، impossible تكون zéro، تكون مقام تساوي zéro. يعني domaine définition تساوي ناقص جوج حتى ثلاثة خارجة، اتحاد union، اتحاد دائما تيكون هكا، الا درتي هكا تولي في تقاطع، تولي في حاجة اخرى. يعني اتحاد دائما ترجع راس الفوق بحال u، اتحاد ثلاثة خارجة plus l'infini، يعني ساهلة صافي. دابا تاني ندوزو ان شاء الله ل b، la fonction b، وفين نخدمو عاوتاني l'équation deuxième degré ونخدموها عاوتاني بطريقة اخرى. باش نخدم هنا غنخدمو l'équation deuxième degré و tableau de signe. نجيو نكتبو هنا b f x تساوي x زائد ثلاثة على x au carré ناقص ثلاثة x زائد جوج. غنجيو نحطو ال domaine définition تساوي x تنتمي ل R، x تنتمي ل R slash، شنو خص الشرط اللي خص يكون عندنا هنا؟ x au carré ناقص ثلاثة x زائد جوج تعاكس zéro. وغنجيو دابا غنقولو ليهم واحد السطيره هنايا، اللي بغا يزيد، اللي ما بغاش يجي نيشان من السطر يحل هاد l'équation du deuxième degré. On va résoudre، كتب لهم on va résoudre cette équation. يعني خصك ت résoudre هاد l'équation باش تشوف ال x بجوج ولا ال x، المهم على حسب باش نخرج ديك دلتا. غنجيو نحطو l'équation ديالنا x au carré ناقص x زائد جوج. هادي خصنا نخدمو l'équation، نخرجو الحل، عاد نرجعو لهاد تعاكس zéro، هاد تعاكس zéro زابا نساوها. يعني نحطو équation ديالنا x au carré ناقص 3 x زائد جوج تساوي zéro، a تساوي واحد، b ناقص 3، c جوج. اللي مفرج في الفيديو اللي فات يكون فاهم هاد ال concept كيفاش. نجيو نحسبو le discriminant delta تتساوي b au carré ناقص 4 a c. دلتا تساوي ناقص 3 au carré ناقص 4 مضروب في 1 مضروب في 2 تساوي 9 ناقص 8 تساوي 1 أكبر من ال zéro. Donc cette équation admet deux solutions. عندنا x واحد تساوي ناقص b ناقص دلتا على 2 a، x جوج تساوي ناقص b زائد دلتا على 2 a. غنعوضو هنا b و جذر دلتا و a. ناقصb هي 3، 3 ناقص جذر 1 على 2 تساوي 2 على 2 تساوي 1. x واحد تساوي 1. x جوج ناقص b زائد دلتا على 2 a تساوي 3 زائد 1 على 2 في 1 تساوي 4 على 2 تساوي 2. Donc ال domaine définition ديالنا x تنتمي ل R، عندنا x تعاكس 1 et x تعاكس 2. عندنا جوج شروط: x تعاكس 1 و x تعاكس 2. يعني دابا نجيو عادي. Alors domaine définition ديالنا هو R كامل من غير واحد وجوج. واحد وجوج ما داخلينش. دخلنا واحد هنا عطينا هادي تساوي zéro. المقام كما قلنا ما يمكنش يكون تساوي zéro، المقام دائما تعاكس zéro، هادي دائما تعاكس zéro. ولا دخلنا عاوتاني جوج غنعوضوها تعطينا zéro، يعني impossible. غنتولو نعوضوها كاع باش تبان لكم. واحد au carré واحد، ناقص 3 في واحد 3، واحد ناقص 3 ناقص 2 زائد 2 zéro. نجيو نعوضو جوج، جوج au carré 4، ناقص 3 في جوج 6، 4 ناقص 6 ناقص 2 زائد 2 zéro. يعني هادي impossible، يعني واحد وجوج ما داخلين. Donc D f تساوي moins l'infini ديال واحد خارجة، اتحاد من واحد حتى جوج. واحد خارجة، جوج خارجة، يعني هداك الشيء هداك الشركة من بين واحد وجوج داخلين، يعني 1.5 و سير واحد فاصلة فاصلة جوج، 1.98، 1.99، المهم كاملين داخلين. اتحاد عاوتاني من جوج حتى plus l'infini. Alors هذا هو ال domaine définition تاعنا. دابا غندوزو لل fonction c. عندنا f x تساوي جذر x ناقص 3 مضروب في x زائد 3، كاملين داخل عليهم الجذر هذا. D f تتساوي x تنتمي ل R slash x ناقص 3 مضروب في x زائد 3 أكبر تساوي ال zéro. يعني دابا عندنا واحد يعني équation هنا معقدة شوية، ميمكنش. دابا باش يتحقق لنا الشرط أكبر تساوي ال zéro خص يكونوا باش les cas خصهم étudier، خص تكون هادي اصغر من ال zéro وهادي اصغر من ال zéro. غتعرفوا في هادشي قرينا في السابع ولا في الثامن، ناقص مضروب في الناقص تساوي الزائد. يعني خص تكون هاد les termes نحسبو كامل خص يكون يخرجنا سالب وهذا سالب، ني سالب سالب يخرجنا positif، اولا يكونوا بجوجهم positif. Positif positif تساوي positif، تبقى positif. وحنا باش نعرفوا هادشي بلا ما نبقاو نفترضوا pose que هادي اصغر من ال zéro ونبقاو نétudiو بزاف د الحالات، تنجيو تنديرو ال tableau de signe directement. تنديرو ال tableau de signe، يعني نافع فعلا ال tableau de signe، يعني باش نسهلو علينا الامور بلا ما نبقاو نposeيو هادي اكبر من ال zéro ولا هادي اكبر من ال zéro، هادي اصغر من ال zéro، ومن تخرج لنا نخرجو نعمرو ورقه كامله وما يكفيناش داك ال position داك les supposés غنsupposeيو. Alors حنا déjà نكونو عارفين ال tableau de signe، يعني déjà ما كاينش واحد عارفو راه في الفيديو الاول في بلايص، الفيديو الاول في بلايص اللي فيه équation deuxième degré tableau de signe. رجعت تما تعرف كيفاش ال concept ديال tableau de signe. نجيو نحطو tableau de signe هو كيفاش تيترسم. Tableau de signe ولا tableau de variables حتى هو مازال غنشوفو. Tableau de variation حتى هو مازال غنشوفو. ترسم بحال هكا، مختلفين غير في شي حوايج. المهم tableau de signe غنجيو نحطو x، تنحطو دائما x هنا، تنحطو سميتهم R هنا moins l'infini plus l'infini، حيت هادي راه définie sur R، هادي بعيدا عن هاد الجذر، حيت متندويش دابا في la fonction، تندوي غير على هادي x ناقص 3 و x زائد 3 غير معرفة في R. يعني اي واحد اي عدد نديرو هنا يخرج لنا. نساو هاد الاكبر من تساوي zéro، نساو هاد الجذر هاد. يعني خصنا نحطو moins l'infini plus l'infini ونحطو x زائد 2، x ناقص 2 والضرب ديالهم. يعني هنا غنجيو نحدو الاشاره اللي بغينا حنا في الاخر. x زائد 2 نحطو وحده هنا، وحده هنا، وحده هنا، وفي الاخر نحطو كون مثلا كون كانت عندنا x زائد 2 قسمة على x ناقص 3 نحطو x زائد 2 قسمة على x ناقص 3. المهم تنحطو داكشي اللي عندنا هنا. عندنا هنا الضرب، حطينا هذا مضروب في هذا. x زائد 2 نحلو l'équation ديال x زائد 2 تساوي zéro، يعني x تساوي ناقص 2، غادي نكتب ناقص 2. x زائد 3 تساوي zéro، يعني x تساوي ناقص 3، لا x ناقص، عندي x ناقص 3، عفوا، x ناقص 3 تساوي zéro، يعني x تساوي 3. x تساوي 3، ناقص 2 3، حط كتب ناقص 2 ناقص 3. ناقص 2 فين الحل ديالاش؟ ديال هاديك زائد 2، يعني تنعدم ليا في x زائد 2 وغتهبط وغتنعدم ليا في هادي. في هاد المضروبه هادي. وثلاثة عاوتاني فين تنعاد منها؟ في x ناقص 3، وتنعاد منها في الضرب ديالو، يعني في ال produit ديالو. درنا x ناقص 2 راه zéro، x 3 إذا ناقص 2 زائد 2 zéro، يعني zéro في هاد الشيء كامل يساوي zéro. وإلا عوضنا ب3، 3 ناقص 3 zéro، يعني ضربنا في هاد الشيء كامل ولا zéro. دابا نجيو عاوتاني هادشي اللي شفنا في الفيديو اللي فات، كيفاش نحطو الاشارات. عندنا ملي تكون عندنا حل واحد، هادي فيها غير حل واحد، نحطو à droite signe de A و à gauche l'opposé du signe de A. هادي راه كنت قلتها لكم في الفيديو، هادي راه قاعدة تحفظ بحال هكا. يعني ملي تكون عندنا واحد الحل ديالها بحال هكا، équation تيكون عندها حل واحد، واحد الحل سميتو شي حاجة x مثلا، هنا تنديرو signe de A وهنا opposé de signe de A، opposé de signe de A. signe de A هي هادي، هي تكون مثلا هنا عندنا واحد x، ما تكتبوش واحد. وشنو عندنا؟ عندنا الزائد، هنا عندنا الزائد، يعني à droite تكون زائد زائد، و à gauche تكون opposé de signe de A ناقص. عندنا عاوتاني هنا signe de A في à droite، في le gauche ديال هذاك الحل ديالها تتكون العكس اشارتها. عندنا هنا زائد moins moins. دابا من درنا produit ديال هادي في هادي، عندنا غنضربو اشارة في اشاره، plus plus plus، plus في moins moins، moins في moins plus. وإلا جينا دابا نشوفو هاد الخانة هادي بوحدها، هادي دابا الا نشرنا شنو تعطينا؟ تعطينا équation deuxième degré، يعني تعطينا x au، الا ضربنا x في x، x au carré ناقص 3 x زائد 2 x، نشرو هادي على هادي زائد ناقص 6، غنحسبو هادي تولي لنا x au carré ناقص x ناقص 6. يعني هادي équation de deuxième degré. مثلا كون جينا حلينا هاد l'équation deuxième degré خرجنا جوج حلول، يعني خرجنا فيه جوج حلول ناقص 2 و 3. ملي نجيو نرسمو ال tableau de signe ديالها يكون غير الخانة هادي، غير باش نرجعو لداكشي اللي كنا شرحناه في الفيديو اللي فات. اش تنديرو؟ تنديرو ما بين هادوك جوج حلول تنديرو l'opposé ديال signe de A، وفي سميتو يعني في la droite و la gauche تنديرو الاشارة ديال A. الاشارة ديال A هنا هي plus. هادي ماشي مهم، المهم غير زدنا هنا وصافي. Alors دابا حنا شنو عندنا؟ نرجعو للموضوع ديالنا. شنو عندنا في ال domaine définition؟ في الشرط اللي خص يكون عندنا D تساوي x تنتمي R slash x ناقص 3 عامل x زائد، يعني x ناقص 3 مضروبة في x زائد 2 خص تكون اكبر تساوي ال zéro. يعني غنجيو هنا لل tableau de signe نختارو فين بانت لنا ايجابية الموجب، يعني نختارو هاد ال domaine هذا من هنا حتى لهنا، من هنا حتى لهنا، وهاد ال domaine هذا من هنا حتى لهنا، اللي هو D f تساوي moins l'infini ناقص 2 ناقص 2 اتحاد 3 plus l'infini. ناقص 2 راه داخله، نسيت انا درت لكم ناقص 2 خارج، ناقص 2 داخله، يعني ما عندناش مشكل اللي خرجنا zéro هنا، الجذر تيكون فيها ال zéro عادي، يعني هادي داخله، نسيت عفوا اعتذر، هادي داخله ناقص 2 داخله و3 هي داخله اتحاد. هنا غنعاودو كاع نكتبها، هي هنا داخله داخله، يعني غناخدو positif. شنو بغينا حنا؟ الشرط اللي عندنا خص يكون هادشي هذا في هذا يكون اكبر او تساوي ال zéro. غنجيو هنا للجدول tableau de signe، فين عندنا اكبر من ال zéro؟ عندنا في ناقص 2 ديال moins l'infini تاع ناقص 2، وعندنا عاوتاني من 3 حتى plus l'infini. هاد ناقص 2 من 3 اصغر من ال zéro، يعني من ناقص 2 اللي خديتي اي عدد خديتي من ناقص 2 حتى 3، خد ناقص 1 خد zéro خرج لك اصغر من ال zéro. ولا نجربوها كاع حنا شنو خسر؟ حتى ناخدو شنو شي عدد من ناقص 2 حتى 3 بيناتهم، كاين zéro وكاين 1 وكاين ناقص 1. ناخدو حنا مثلا غير zéro، نعوضوها zéro ناقص 3 ناقص 3، نعوضوها zéro ناقص 3 ناقص 3، zéro زائد 2 2 ناقص 3 بجوج ناقص 6، يعني جذر ناقص 6 impossible. يعني ال domaine définition صحيح. غير بغيتو في مثلا يدخلك شي شك ولا شي حاجة شكيتي في راسك واش داكشي اختاريتي ال domaine définition الصحيح عندك، تدغى شي عدد من داك ال domaine définition اللي خديتي ولا من داك ال domaine définition اللي حيدتي وغتاكد. عاوتاني ناخدو عاوتاني واحد العدد من ال domaine définition، مثلا 3 plus l'infini، ناخدو شنو ناخدو؟ ناخدو 4، ناخدو 4، 4 داخل من 3 plus l'infini. نجيو هنا غنديرو 4 ناقص 3 1، 4 زائد 2 6، 1 في 6 6، جذر 6، جذر 6 possible عادي terme. يعني ال domaine définition صحيح 100%. Alors دابا ان شاء الله غندوزو نخدمو la fonction D و E مجموعين. نبداو على بركة الله ب D. شنو عندنا؟ عندنا D f x تساوي جذر كامل x ناقص 4 على x زائد 2. D f تساوي x تنتمي R slash x ناقص 4 على x زائد 2، شنو خصهم يكون؟ خص يكون اكبر تساوي zéro، يعني داكشي وسط الجذر خص يكون اكبر تساوي zéro. الشرط الثاني هادي، عندنا هنا واحد المقام، يعني هادي fonction شنو مجموع فيها؟ مجموع فيها ال rationnel زائد l'irrationnel، زائد l'irrationnel. المهم قلت مكتب، المهم قلتها rationnel زائد irrationnel. عندي الكسر وعندي الجذر. الجذر شنو تيقول؟ الشرط ديال الجذر خص يكون اكبر تساوي ب zéro، داكشي وسط الجذر ها هو، وداكشي في المقام خص يكون اكبر قطعا من ال zéro، حيت عندنا هنا الجذر، عندنا هنا الجذر خص يكون اكبر قطعه من ال zéro. كل ما عندناش الجذر غنديرو تعاكس ال zéro، تعاكس ال zéro. ولكن عندنا سميتو، عندنا الجذر وعندنا مقام، جذر ومقام. ملي يكون عندنا جذر مثلا 1 على x، باش نشرح لكم، ملي تكون تتلقى جذر والمقام، هادي خص هاد 1 على x خص تكون اكبر تساوي ال zéro، ياك؟ شرط et هذيك ال x تكون اكبر قطعه من ال zéro، حيت راه كي جات في المقام والجذر. اولا مثلا حنا بحال هكا 1 على جذر x، ال domaine définition ديالي شنو خصها؟ هادي الشرط خص يكون x اكبر قطعه من ال zéro، يعني حيت عندنا الجذر والمقام، المقام ما عمر يكون يساوي zéro. يعني عندنا المقام الشرط ديالو تعاكس zéro، والجذر اكبر تساوي ال zéro. ملي تلقينا تعاكس zéro اكبر تساوي zéro، تنضربو على هاد تساوي، تكون اكبر قطعه من ال zéro. لو غادي غا توضيح وصافي، باش ما تحط لك تحط في هاد الموقف اللي ما تلفش. عندنا domaine définition x انتمي R x ناقص 4 x زائد 2 اكبر تساوي zéro، et الشرط الثاني حيت هادي عندنا في المقام x زائد 2 اكبر قطعه من ال zéro، يعني هادي اللي سوتنا zéro هاني، هادي ما خصهاش تساوي لنا zéro. سيدي جاتنا في المقام. تيبان لك هادشي معقد، ما يمكنش تخدمو بلا ما دير tableau de signe. يعني الحل باش تهني راسك هو دير tableau de signe. غنجيو نرسمو tableau de signe. هاد ال tableau de signe كيفاش ترسم بلا مسطره، حيت اصلا تولي توصل لواحد سميتو مثلا في الباك تولي تخدم بالزربه في امتحان داكشي، يكون عندك الوقت مزدحم، ما تبقاش ترسم بالمسطره، تولي ترسم بحال هكا. خصها تكون الخط شويه بحال هكا، ما يكونش معوج بحال هكا بزاف، المهم يكون شويه مسرح. صافي، عندنا x نحطو moins l'infini plus l'infini. اصلا ال maths ملي تكون تخدم راه تبقى ديك الزواقه ديال الزواقات بزاف، و الدريات بصراحه تيخدموا ال maths تيزوقوا، شي وحدين بعدا تنعرفوهم انا تيخدموا تيزوقوا الفيترات وكذا. حنا الدراري لا، شو اي دري تنعرفو تيخدم ال maths مزيان تيبقى غير يخربق لك كتاب مخربقه، ولكن داكشي فهمتي داكشي صحيح 100%. المهم ماشي الا قدرتي انك تعطي ال qualité سميتو ال qualité ال quantité، ما كيفاش تقولها مزيان. ما قدرتيش تعطي ال qualité، عطي غير ال quantité، ولا كيفاش، عطي غير اللاصق، ماشي quantité، عطي غير اللاصق، ما بلا ما تعطي qualité وكذا والزواقات بزاف، عطي غير اللصقه وتعطي الاستاذ خصو يشوف داكشي صحيح. Alors شنو عندنا؟ نحطو دابا داكشي. عندنا شحال من خانه؟ عندنا هذا وهذا والقسمه ديالهم، يعني خصنا ثلاث الخانات. الخانه الاولى x ناقص 4، الخانه الثانيه x زائد 2، والخانه الثالثه القسمه ديالهم x ناقص 4 قسمه على x زائد 2، باش نحققو هاد الشرط هادي اكبر من صفر اكبر خانه. نحلو هاد l'équation، x ناقص 4 تساوي zéro، يعني x تساوي 4، يعني نحطو هنا واحد 4، عفوا، يعني نحطو هنا واحد 4. x زائد 2 تساوي zéro، يعني x تساوي ناقص 2. نحلو équation، حلها في الوسخ، هادي مبقاش ديرها الاستاذ، هادي حلها في الوسخ وحط الحلول ناقص 2. اما الا كان شي شويه ناضي غتحلها غا شافون. دابا حليتي شافون، x ناقص 4 يعني الحل ديالها هو 4، x زائد 2 يعني الحل ديالها هو ناقص 2. ناقص 2 فين تتنعدم منها؟ الحل ديالها اش قلنا؟ ديال x زائد 2، يعني نجيو بحال هكا تنعدم من هنا، ورصها هنا ما خصهاش تنعدم من حيت جاتنا في المقام. يعني هنا غنديرو بحال هكا، ملي كيكونش واحد العدد تينعدم شنو تنديرو؟ جوج مستقيمات بحال هكا، يعني هاد العدد ما داخلش في هاد ال domaine définition ديال هادي، يعني خارج. كنت في ال domaine définition كتبو D f تتساوي خارج بحال هكا، في ال tableau de signe تنبدلو بحال هكا جوج مستقيمات. هادي عقلوا على ضروري، هادي تحتاجوها في ال tableau variation، بزاف د الحوايج هادو تبقاو تخدموا بها بزاف هادي عاوتاني. وربعة الحل ديال عندنا x ناقص 4 تتنعدم لنا في x ناقص 4، وجيتو تنعدم من هنا، هادي جينا في البسط ما دير حتى مشكل. كما قلنا عاوتاني نرجعو لديك القاعدة، à droite signe de A، à gauche l'opposé de signe de A، يعني غنديرو signe de A هنا زائد زائد، هنا ناقص ناقص. هنا عاوتاني كما العادة، à droite signe de A، à gauche l'opposé de signe de A، à gauche و à droite، يعني هنا plus plus moins. دابا غنديرو القسم ديالهم، plus قسمة على plus. بالنسبة للناقص والزائد بحال الضرب بحال القسمه، تقسم زائد على زائد تعطينا زائد، تضرب زائد في زائد تعطينا زائد، تضرب ناقص في الناقص تعطينا زائد، تقسم ناقص على الناقص تعطينا زائد. يعني عادي عندهم ديك القواعد، هادو راه قريناهم déjà في الثامنة السابعة، المهم بحال هكا ملي بدينا تنقراو الأعداد السلبية. هذيك الساعة راه غادي تكون basé من ديك الساعة. هادشي plus قسمة plus plus، ناقص قسمة plus ناقص، ناقص قسمة ناقص plus. يعني دابا ال domaine شنو عندنا حنا؟ عندنا أكبر أو تساوي zéro، وعندنا هادي أكبر قطعة من ال zéro. يعني دابا غنجيو هنا نحطو ال domaine définition تساوي شنو عندنا؟ عندنا هادي plus و plus، عندنا أكبر من ال zéro هي حقنا. وشنو عندنا؟ عندنا x زائد جوج أكبر قطعة من ال zéro، يعني ناقص جوج ما خصهاش تكون داخلة هنا، ناقص جوج ما خصهاش تكون داخلة هنا، يعني x أكبر قطعة من ناقص جوج، يعني x ما خصهاش تكون تتساوي، ما خصهاش تكون ناقص جوج ما خصهاش تكون هنا في x، في هاد x هادي x ما خصهاش تساوي ناقص جوج. إلا سوات x ناقص جوج هنا غيولينا عاوتاني في terme indépendant ولا impossible تكون zéro في المقام. ندير فين نختارو دابا ال plus، فين هو plus؟ moins l'infini حتى ناقص جوج، ناقص جوج مالها تكون خارجة، اتحاد ربعة داخلة plus l'infini، ربعة داخلة ما درنا ربعة حتى مشكل، ربعة واش درنا حتى مشكل، عوضنا ربعة هنا، ربعة ناقص ربعة zéro على ستة هي zéro، عادي جذر zéro zéro معرفة هادي. أما ملي خدينا هاد ناقص جوج هادي، ناقص جوج ناقص ربعة ناقص ستة، ناقص جوج زائد جوج zéro، ناقص ستة على zéro impossible، وجذر من الفوق، يعني هاد ناقص جوج ما داخلش impossible. صافي ال domaine définition ديالنا هو هذا. الا بغيتو تفيريفيوه، انت تبغي خذوا عدد من داخل من 4 حتى plus l'infini، داخل من 4 حتى plus l'infini، تاخذوا 5 ولا 6 وفيريفيو. وعاوتاني الا بغيتو تفيريفيو هذا واش داخل، واش صحيح مثلا هادشي اللي خديتو، وتاخدو شي عدد من ناقص جوج حتى moins l'infini، تاخدو مثلا ناقص 4 ناقص حتى ناخدو هنا ناقص 4، ناقص 4 نعوضوها، ناقص 4 ناقص 4 ناقص 8، ناقص 4 زائد جوج ناقص جوج، ناقص 8 على ناقص جوج، نمشي ناقص مع الناقص بقينا 8 على جوج، جذر 4 هي جوج، يعني ال domaine définition صحيح. عاوتاني نمشيو هنا ناخدو مثلا 5، 5 ناقص 4 واحد، 5 زائد جوج 7، جذر واحد على 7 positif، يعني possible، ça c'est possible. دابا عاوتاني ندوزو سميتو ال fonction e، fonction e شنو عندنا؟ f x تساوي جذر x au carré ناقص 4 x زائد 3. دابا هنا عاوتاني نديرو جوج، نخدمو بجوج، نخدمو سميتو l'équation deuxième degré tableau de signe، نديروهم بجوج. اجي نحطو D f تساوي x تنتمي R slash هادي بحال هكا. مال هاد الشرط شنو خص يكون عندنا؟ x au carré ناقص 4 x زائد 3 خص يكون أكبر أو تساوي zéro. غنمشيو نحسبو on va résoudre، غنكتبو واحد الجملة اللي بغيتي تكتبها، مبغيتيش بلا نكتبها هادي ماشي مشكل. On va résoudre l'équation suivante، l'équation suivante غتكتب x au carré ناقص 4 x زائد 3 تساوي zéro. ونمشيو نحطو a و b، a تساوي واحد، b ناقص 4، c تساوي 3. هادشي اللي درنا في الفيديو هادي، الشي خصكم تهضرو فيه دابا مع المدة مع كثرة الخدمة، هادشي مبقاوش نكتبو كاع، صافي نيشان تشوف في l'équation حط، شوف حط، شوف حط. دلتا تساوي b au carré، b au carré شحال هي؟ ناقص 4 au carré. نحطو القاعدة ياك، b au carré ناقص 4 ac، ناقص 4 مضروبة في a هي واحد، في c هي 3، تساوي 16 ناقص 12 تساوي 4 أكبر من ال zéro. تكون عندنا دلتا أكبر من ال zéro، يعني l'équation عندي جوج حلول، x واحد تساوي ناقص b ناقص جذر دلتا على جوج a، x جوج تساوي ناقص b زائد جذر دلتا على جوج a. ونجيو نعوضو، ناقص b هي ناقص في الناقص هي زائد، هنا 4، ناقص جذر 4 هي جوج على جوج في a، جوج في واحد هي جوج، تتساوي 4 ناقص جوج جوج، جوج على جوج تساوي واحد. وهاد x جوج تساوي، المهم الحساب دغيا خصكم تطرف الحساب بحال هكا باش متضيعش وقت بزاف، بلا مبقاش تستعمل calculatrice في هاد اللعيبات هادو. ناقص داخل على ناقص تولي زائد، يعني 4 ناقص جذر 4 نيشان كتبها جوج، صافي طيا دغيا حسب داكشي. خصكم تطير في الحسابات، انت راه scientifique المعلم، scientifique و sciences spé من الفوق وباكالوريا يا حسرة. ناقص b يعني ناقص في ناقص 4 زائد 4. زائد جذر 4 هي 2 على 2 في a هي 2 في 1 هي 2، تساوي 4 زائد 2 هي 6 على 2 هي 3. يعني دابا عندنا S ديال هاد ال fonction، عندنا 1 و 3. دابا ملي خرجنا هاد الحل ديال هاد l'inéquation هادي ولا هاد l'équation هادي، انت دابا نتوما اللي دابا حطو x اكبر او مثلا نجيو نحطو في هذيك. دابا كاين شحال من واحد يدير هاد ال plan هذا، يجي يحط مثلا، صافي حيت خرجنا هاد l'équation هادي، خرجنا الحلول ديالها، غنجيو هنا نحطو يعني x خص تكون اكبر من 1 et x اكبر من 3. ما تفهم والو هنا، ما كيفاش غدير تحط هنا، تحمق راسك، تبقى تحمق راسك. possible تحطها، ولكن خصك ترسم نيت واحد سميتو dégradé وبقى تحط سميتو، وبقى تحمق راسك. يعني اسهل plan خصك تقدر ديرو هنا هو تجي دير tableau de signe. غنجيو غنديرو tableau de signe هنا، نكتبو tableau de signe، tableau de signe، نرسمو tableau de signe. déjà تعرفو نرسمو، صافي رسمها بيديك دغيا، داكشي عادي ضرب عليه. عندنا x moins l'infini plus l'infini، وحطو هاد l'équation اللي عندنا. شنو عندنا هنا؟ x carré ناقص 4 x زائد 3، ونحطو الحل اللي عندنا 1 و 3. دابا هنا عاوتاني غنرجعو هاديك الفيديو كما قلت لكم، tableau de signe، غنرجعو كيفاش نحطو الاشاره هنا. déjà درنا الفيديو ديال équation deuxième degré، تيكون عندنا deux solutions، كيفاش نرسمو ليها tableau de signe. ها هي تتنعدم، ها تتنعدم، حيت هادو هما الحلول ديالها. شنو قلنا؟ قلنا à droite الاشاره ديال a، à gauche الاشاره ديال a، وفي وسطهم تكون عكس اشاره a. يعني اشاره a شنو هي؟ plus. عندي رجعو ل1، شنو عندنا في 1؟ a تساوي 1 زائد 1، يعني plus plus، في الوسط نديرو moins، في la gauche plus. شنو عندنا حنا في الشرط؟ عندنا هادي خص تكون اكبر او تساوي 0، يعني ناخدو الحلول اللي كبر من 0، ناخدو هذا وهذا، ناخدو D f تساوي moins l'infini. واش واحد دير شي مشكلة عوضنا بها تما؟ لا، عطينا 1 carré ناقص 4، 4 في x هي 4، يعني 1 ناقص 4 ناقص 3 زائد 3 0، جذر 0 possible تساوي 0، يعني 1 داخلة اتحاد. نعم سيدي، 3 مالها هي داخلة، 3 نجيو نعوضوها، 3 au carré 9 ناقص 4 في 3 12، 9 ناقص 12 ناقص 3 زائد 3 جذر 0 تساوي 0 جاية، يعني possible ما دير حتى مشكل، plus l'infini. وحنا سيادنا وصلنا لل domaine définition اللي كنقلبوا عليها، هو ال domaine définition. يعني هادشي اللي كنتي ما كثرت الخدمه وكذا وغتلقى يديك مزيان، و les équations deuxième degré تكون maîtrisé هم مزيان كما تيقولوا، و tableau de signe تكون maîtrisé مع تحطو maths تحط الاشاره دغيا وكذا. يعني تيبان ليا بلي سميتو هاد ال domaine définition عطاك، شوف الا عطاك مثلا في الباك مثلا بقى تيجي fonction من الاول حتى الاخر، غتبدا fonction يقول لك اول سؤال مثلا 1 a ولا اول سؤال يقول لك donner domaine définition، ثاني سؤال étudier la variation، ثالث سؤال tracer tableau de variation، شي بحال هكا. المهم تتكون شي 7 الاسئله 8، في الاخر تيقول لك tracer la courbe. هادشي تيكون في المحتوى ديال الباك، في المحتوى ديال la fonction. وهاد ال fonction حنا عارفين في الامتحان الوطني تكون عليها 11 نقطه، يعني في الامتحانات الوطني كانوا تيحطوا 8 النقاط، ومؤخرا شفتهم تيحطوا 11 نقطه، 11 نقطه تيكونوا شي 8 اسئله و 9 مازال. المهم هاد الشيء ما خصكش تضيع فيه نقطه، مثلا ما خصكش تضيع فيه الوقت والنقطه. يعني ال domaine définition تيعطيك على واحد النقطه وواحد 0.5، ما خصكش تضيع، الا ضيعتيها راه you are fucking stupid من الاخر. يعني هاد الشيء ما ضيع فيه 2 دقائق ما كاملاش الا maîtrisé تي كما قلت لك l'équation deuxième degré و tableau de signe وصافي، تلقى يديك شويه في les domaines définition واعرين بحال هادو اللي خدمنا اليوم، اللي تكون فيهم داخله rationnel و irrationnel، و تكون داخل الجدر مع الكسر ولا الجدر مع ال polynôme بحال هادي. يعني خص تكون صافي تطير في هادشي. و هادشي غنقول لي هادشي اللي عندنا في هاد الفيديو هذا. الفيديو الجاي ان شاء الله غنشوفو les limites، غنشوفو les limites، déjà قريتهم في première bac، يعني في sixième، les limites، ونشوفو كيفاش نديرو ال tableau de variation. يعني نشوفو les limites، ال tableau de variation، يعني تنبداو حوايج مهمه خص déjà نكونو عارفينهم. ومازال هاد ال série ان شاء، ومازال هاد البلايص ان شاء الله تكون طويله، ولا ال série بحال بحال، المهم بلايص ولا série حتى série تكون طويله. المهم مازال تكون طويله، تنستيرو ان شاء الله كاع les basiques ديال ال maths اللي تحتاجو في الباك. يعني بالنسبه اللي بغاو يتبعوا معايا واللي عجبهم هادشي تندير، المهم اللي يتبعوا معايا. متاكد 100% ان شاء الله غيدخلوا الباك ان شاء الله، سميتو مغيزين كما تيقولوا، مغيزين وهازين في راسهم les bases. يعني يدخلوا الباك يجيهم صافي، يدخلوا يجيهم شي plan بحال هكا، domaine définition، l'équation، tableau de signe. مازال غنشوفو l'inéquation، système تا هما هادو خصهم نشوفوهم باش تحط لك شي cas بحال هكا ما توحلش فيه. مازال غنشوف بزاف د الحوايج، مازال غنشوف قلت لك les limites، بزاف ديال الانواع ديال les limites، وال tableau de variation كيفاش نديرو حتى هو ترسم بحال الشكل غادي تزاد فيه شي خانات اخرين. و سميتو les limites هما خصنا نشوفوهم بزاف ديال les cas ديال les limites. وهذا ما كان. ولا عجبك الفيديو وصلتي لهنا الا استفدتي، ما تنساش دير لنا شي متابعه وخلي commentaire بالنسبة اللي عندك فيه شي حاجه، عندك فيها النقص ما دويناش عليها، ولا شي حاجة ما فهمتيهاش، خلي commentaire ولا نعاود نشرحها لك. بغيتي نشرحها لك شخصيا ولا ندير لك فيديو. المهم اي سؤال عندك ولا اي remarque ولا اي شي حاجة مرحبا، وما تنساش تخلي لنا متابعه وندعموا بعضياتنا ان شاء الله، ما يكون غير الخير. تشاو، تهلاو فراسكم.